بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في قناتكم بي ام شان. دونك أولا قبل ما نبدأ لا فيديو تاع هاد الحلقة، بغيت نشكر كاع الإخوان والأخوات لأن القناة راها واصلة ل 410 على ما أظن مشترك. دونك هذا بالفضل تاع الله سبحانه وتعالى والفضل ديالكم، وهذا دليل على أن الإخوان والأخوات كيستافدوا من القناة. دونك بغيت نشكركم ونتمنى ان القناه تكون دائما دونك عند حسن الظن ديال الجميع، وكاع الاخوان والاخوات يستافدوا منها. دونك لا فيديو ديال هاد الحلقه هذه ان شاء الله غادي نخدم فيه واحد ليكزارسيس اللي هو سامبل ديال الترموديناميك، واللي غادي ناخذ فيه ان شاء الله ليكزامبل ديال لا مونغولفيير و سكون ابل دونك المينطاد دونك باللغه العربيه. دونك غادي نعطي واحد الفكره عامه على لا مونغولفيير بالنسبه للاخوان دونك اللي ما كيعرفوش دونك لي زيليمون اللي كيتكون منهم هاد المينطاد بالدارجه ديالنا. ومن بعد غادي نشوفوا واحد ليكزارسيس اللي غادي دونك لوبجيكتيف ديالو نحددوا دونك لا تمبيراتور نيسيسير على الانتيريور دو لونفولوب باش دونك لا مونغولفيير يطلع لنا ولا تكون عندنا ديك لا بوسي دارشيميد اللي غادي نشوفوا ان شاء الله في ليكزارسيس. Alors, la montgolfière est un aérostat composé d'une nacelle surmontée d'une enveloppe légère et dont la sustentation est assurée par l'air chauffé qui l'enferme. Selon la force de la poussée d'Archimède, le maintien de la température de l'air nécessite l'emport d'un carburant et d'un brûleur. Donc, il a شرحنا هاد donc la définition ديال la montgolfière بواحد la façon اللي هي simple. عندنا كما كتشوفوا في ليماج هاد المنطاد ديالنا كيتكون من واحد لونفولوب كما كتشوفوا هنايا، وعندنا واحد لا ناسيل، وعندنا واحد لو برولور. دونك هاد لو برولور ما باينش هنا في هاد ليماج هادي، حاولت انني نقلب على واحد ليماج اخرى باش يبان الاخوان. دونك لو برولور هو هذا لو برولور، دونك كيعطينا دونك كيشوفي لنا دونك ابارتيغ من واحد الغاز كيشوفي لنا l'air اللي كاين داخل لونفولوب باش يكري لنا ديك لا فورس اللي غادي يطلع لنا دونك هاد المينطاد ديالنا مزيان. دونك هنايا عطيت اخواني اخواتي دونك فكره عامه على هاد لونجان هذا. غادي نشوفوا ليكزارسيس ديالنا شنو كيقول. دونك اون montgolfière est constituée d'une enveloppe rigide non élastique d'un volume de 2500 m3 ouverte à l'air libre à son extrémité inférieure. Donc كما كتشوفوا هنايا عندنا واحد لوفرتور اللي غادي من خلالها دونك نشوفيو l'air اللي عندنا à l'intérieur. On peut chauffer l'air dans l'enveloppe à l'aide d'un brûleur au propane. Donc le propane هو الغاز اللي غادي نستعملوه باش غادي نشوفيو الهواء اللي عندنا لداخل. La masse totale de l'enveloppe et de la nacelle est de 600 kg. En un lieu où la température de l'atmosphère est de 17 degrés Celsius et la pression de 960 millibars. Quelle doit être la température de l'air dans l'enveloppe pour assurer la stabilité de l'engin? Donc, كما قلت لكم اخواني اخواتي، l'objectif ديالنا هو اننا نحددوا la température à l'intérieur de l'enveloppe باش هاد لا مونغولفيير يبقى لنا ستابل، يعني يكون عندنا كيتمشى بواحد الوتيره اللي هي ستابل. الوغ عطاونا في دونك دي دوني اللي غادي دونك نحاولوا نكتبوهم بطريقه بسيطه باش يعاونونا في لي كالكول ديالنا، وعطاونا هاد بوتيتير. دونك بالنسبه للاخوان اللي شافوا لا فيديو ديال الترموديناميك ريزومي نيميرو 2 راني شرحت فيها هاد لا كونستانت هادي. قلنا سي اون كونستانت كي ديبون دي غاز. ما معنى ديبون دي غاز؟ يعني عندها واحد العلاقه ما بين لا كونستانت دي غاز بارفي و لا ماس مولير ديال الغاز اللي كنخدموا به. غادي نعطي واحد ليكزومبل. قلنا في لا فيديو اللي سبق ديال الترموديناميك ريزومي نيميرو 2 قلنا بان ما بوتيت ار كتساوي لنا غران ار ديفيزي على لا ماس مولير. دونك غران ار هي لا كونستانت دي غاز بارفي كاع كنعرفوها، ولا ماس مولير ديك لا ماس مولير هي اللي تعطينا دونك لا ديفيرونس ديال هاد لا كونستانت. يعني لا ماس مولير كتعلق لنا بالغاز اللي انا كنخدموا به. باغ اكزومبل الا كنا كنخدموا بلاغ كيما عندنا ليكزومبل هنايا
غادي نقسمو على لا ماس مولار دو لير. الا كنا كنخدمو بواحد الغاز اللي هو واحد اخر غادي نقسمو على لا ماس مولار ديال هذاك الغاز باش نحددو هاد لا كونستونت ديالو. مزيان. دونك غادي نمشيو للعناصر الاجابه ديالنا. دونك بالنسبه لي دوني ديال لو بروبليم اللي عطاونا هما هادو كما كتشوفوا. عندنا لا تمبيراتور دو ليكستيريور هي 17 دوغري سيلسيوس. خدينا la pression à l'intérieur et la pression à l'extérieur égale à 960 millibars. وكما قلت لكم la constante qui dépend de gaz هي هذه la relation ديالها. D'accord. Donc خديت à peu près 280 joules par kilogramme fois Kelvin. وعطاونا la masse ديال la nacelle plus l'enveloppe هي 600 كيلوغرام قالوها لنا في لي دون. هي هذه اخواني. وكما قلت لكم اخواني عندنا l'objectif ديالنا هو déterminer donc la température nécessaire à l'intérieur de l'enveloppe pour que l'engin donc reste stable. مزيان. alors باش نحددوا هاد لا température هادي غادي نبداو بكتابه ديال l'équation d'équilibre ولا l'équation d'équilibre mécanique ولا comment dirais-je donc le premier principe de la dynamique en équilibre. Donc, كما كنعرفوا في l'équilibre mécanique يكون عندنا la somme des forces égale à 0. D'accord. Donc غادي هنايا نشوفوا شنو هما لي فورس اللي عندنا. la force de l'air dans le ballon لداخل. D'accord. le poids. عندنا le poids ديال la nacelle plus le ballon. Oui. وعندنا le poids ديال le poussée d'Archimède. D'accord. Donc هادو هما ثلاثة ديال لي فورس اللي عندنا. دونك عندنا البوا الاول هو لا ماس فوا لاكسيليراسيون دو بوزونتور. البوا الثاني لا ماس فوا لاكسيليراسيون دو بوزونتور. والبوا الثالث هو لا ماس فوا لاكسيليراسيون دو بوزونتور. هنايا بعض الاخوان غادي يقول لك علاش راه هنايا عندنا لو موان وهنايا عندنا بلوس. لان اخوان اخواتي كما كنعرفوا التمثيل ديال دونك لو بوا كيكون عندنا دائما نحو الاسفل. الا خديت انايا هاد لاكس ديالي زاد هنايا عندنا لو بوا ديال لير افيك لو بالون غادي يكون نحو الاسفل التمثيل ديال لو بوا. و لو بوا ديال لا ناسيل بلس لو بالون غتكون حتى هي نحو الاسفل. داكوغ. يعني راه العكس ديال لاكس اللي عندنا زاد هنايا. دونك داكشي علاش درت موان وهنايا موان. وبالنسبه للبوسي دارشيميد كما كنعرفوا اخواني دائما هي نحو الاعلى. يعني غتكون في نفس لو سونس ديال لاكس زد. دونك غادي ناخد بلوس. مزيان. دونك كما كنلاحظوا هنا اخواني اخوات عندنا دونك لاكسيليراسيون دو بوزونتور نقدر نختزل بها. سكيفي غادي يبقى لي غير لا ماس دو لير ا لانتيريور بلس لا ماس ديال لا ناسيل بلس لو بالون ايغال لا ماس ديال لير ا ليكستيريور. متفقين؟ دونك هنايا غادي نكتب لا ماس اون فونكسيون دو لا بريسيون دو لا تمبيراتور مادام راني كنقلب على لا تمبيراتور ا لانتيريور دو بالون. دونك عرفت بان بعض الاخوان غادي يقول لي كيفاش دونك فت من هذا لو باساج لهذا لو باساج. راني شرحتها هنايا. عندنا بالنسبه للوا دو غاز بارفي لا ماس فوليميك كتكتب لنا بهذا الشكل. كنعرفوا بان لا ماس فوليميك هي لا ماس ديفيزي بار لو فوليوم. داكوغ. واللي كتساوي لنا لا بريسيون فوا لا ماس مولير ديفيزي على لا كونستونت دي غاز بارفي فوا لا تمبيراتور. دونك قلنا اخواني اخواتي غران تير ديفيزي على غران ام هي هاد بوتي تير اللي شفناها في الاول هي هادي. داكوغ. يعني غتولي لي هنا بي ديفيزي على بوتي تير فوا تي. ومادام عندي لا ماس فوليميك هي لا ماس ديفيزي بار لو فوليوم يعني نقدر نحدد لا ماس ديالي اللي هي لا بريسيون فوا لو فوليوم ديفيزي على la constante donc اللي قلنا كي كونستيتوي لي غاز فوا لا تمبيراتور. يعني انطلاقا من هاد لا ماس اللي عندي هنايا نقدر نكتب هاد لا غولاسيون اللي عندي هنايا والديمونستراسيون كما كتشوفوها راه كاينه هنا. الوغ عندنا لا ماس قلنا ا لانتيريور غتكون هي لا بريسيون لانتيريور فوا لو فوليوم ديفيزي على بوتيت ار فوا لا تمبيراتور انتيريور اللي كنقلبوا عليها بلس la masse ديال la nacelle plus le ballon pardon plus l'enveloppe اللي هو 600 كيلوغرام égal. donc عاوتاني هاد ليغاليتي غنطبقوا عليها هاد لا غولاسيون اللي كاينه هنايا هي لا بريسيون اكستيريور فوا لو فوليوم
divisé على petit r fois la température extérieure. مزيان. Alors قلنا ال P intérieur خديناه égal P extérieur متفقين. دونك غادي نرجع كلشي من واحد الناحيه لانني كنقلب غير على لا température à l'intérieur. الباقي كلشي عندي معروف. وندير une application numérique. عندنا لا température à l'extérieur قلنا هي 17 degrés Celsius. La masse ديال donc la nacelle plus l'enveloppe هي 600 kg. عندنا le petit r هي 280. La pression à l'extérieur قلنا هو 960 millibar. D'accord. Ou le volume راه معطينا لنا في لي دوني جو كخوا راه 2000 voilà 2500 mètres cubes. Après ندير une application numérique غادي نتلاقى 366 كلفين. باش نحولها الوغ للدوغري سيلسيوس قلنا غادي نقصو 273. كاين اللي كينقص 273.15 ولكن غالبا كنديرو موان 273 غادي تعطينا 93 دوغري سيلسيوس. دونك هذه هي لا تمبيراتور نيسيسير باش يكون عندنا لا مونغولفيير ستابل. دونك واحد الحاله اللي هي ستابل. مزيان. دونك حتى هنا اخواني اخواتي غادي نكون كملت التمرين ديالي. نتمنى من الاخوان انهم يكونوا خداو فكره على هذا دونك هذا لونجان هذا ولا هذا الميثود هذا. في انتظار ان شاء الله دونك لي زيكزارسيس اللي جايين من بعد اللي غادي يكونوا ان شاء الله في بزاف ديال لي ماتير اللي غادي نطرق كذلك دي ماتير اللي هما جداد. وان شاء الله نتمنى ان دونك الاستفاده تاع من كاع الاخوان والاخوات اللي كيتبعونا. ما تنساوش اخواني واخواتي انكم ديروا دونك جيم لا فيديو الا كان دونك في المستوى المطلوب. بالنسبه للاخوان اللي اول مره يتابعوا القناه ديالنا ما تنساوش انكم تشتركوا وتتبعونا دائما باش يوصلكم دائما الجديد ديالنا. كنشكر كاع الاخوان والاخوات اللي كيراسلونا بالتعليقات ديالهم بالتشجيعات كذلك ديالهم. جزاكم الله خيرا ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو اللي جاي. وفق الله الجميع والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.